السلام عليكم شباب بنات، شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. تفضل اخوي ياسين يا. شباب بنات، اللي اريد منكم تدخلون على حساباتنا الانستغرام، هنا حساب مرتضى، حسابي هنا راح مخلين هنا كيفكم. اللي اريد منكم تدخلون على حساباتنا الانستغرام، تكتبون لنا افكاركم. طبعا يعني العقل يوقف، احنا قلنا راح نرجع رجعه قويه، كملنا بعد ما عندنا حجه، مو بعد ما عندنا حجه، كملنا دراسه وتخرجنا وندور تعيينات، طلعت لنا حاجه جديده، افكار. ما تدخل على الانستغرام بس تكتب سوي مثلا مرتضى سوي مقلب حسين هيك، او حسين سوي مقلب مرتضى كذا. اريد المقلب انا اسوي يجيني اللي يسوي هيك مقلب، تكون فكره حلوه مرتبه مثل وجوهكم الحلوه، واللي يريد حسين يسوي مقلب هنا. فاللي اريده من يمكم وشنو الشغله الثانيه اللي هي اريد من يمكم انه تشاركون القناه. اريد هاي السنه 2024 قبل لا تنتهي احنا داخلين مليون، ما بقى شيء، تقريبا 200 K 250 K، ما بقى شيء كلش قليل، وبالنسبه لكم مو شيء صعب، احنا نتعب ولازم تقدرون التعب انه تعطون like وتعليق، اللي يشوف الفيديو ما زايد لا like ولا تعليق. اي فيعني اي شيء من اشياء بسيطه مثل فهذا الفيديو مثل اللي على يعني فهذا الفيديو سويناه شيء يعني شيء بسيط. لا والله يعني اقل شيء اساس التعليق ترى يسوي فد شغل كبير، انه كبير. لا يقترح للعالم، التعليق يصعد الفيديو، ال like يصعد الفيديو، فانت لا تبخل بال like. واكو اشخاص بس يباعون يعني يباع خليه يشترك، كذلك هم يشترك. قلت لكم نريد هاي السنه ان السنه الجايه العفو نحتفل انه دخلنا مليون. okay؟ اما بعد bye.